اهلا بيكم في بيت سوري فيديو جديد. النهارده قررت اعمل لكم ريفيو عن غسالة الاطباق بتاعتي. حبيت افيد بيها الناس اللي عايز تاخد القرار دوت، واقول لكم تجربتي مع الغسالة وعيوبها ومميزاتها وهل هي فعلا مفيدة ولا لا. انا غسالتي فريش زي ما انتوا شايفين كده، هي 6 برامج. اول برنامج هو المكثف، ودي ينفع استعمله لو في اطباق انا سايباها مثلا من امبارح او بقالها وقت طويل في الغسالة والحاجات اللي عليها نشفت، فده اقدر استعمله. البروجرام التاني هو البروجرام العادي، اللي هو انا محتاجة يعني احط الاطباق بس مش عايزة اشطفها في الحوض، فدي بيعمل شطفة اولى وبعدين بيبتدي الغسل بتاعه. في كمان برنامج الايكو دوت، وهو المفروض ان هو اقتصادي، بس المشكلة فيه ان هو مدته طويلة جدا، فانا يعني قليل جدا او نادرا ما بستعملوش يعني. رقم 3، رقم 4، وده البروجرام بتاع الازاز. كل الحاجات الازاز بتتحط عليه، فهو درجة الحرارة بتاعته مناسبة للإزاز طبعا، ويعني كويس برضو الوقت بتاعه مش كبير. رقم 5 وهو 90 دقيقة، برنامج 90 دقيقة، وده الأغلب اللي أنا بستعمله. هو مش بيشطف الأطباق في الأول، فلازم يعني اللي هيحطها يحط الحاجات مشطوفة. وبعدين في برنامج النص ساعة اللي هو السريع، فده يعني ممكن تستعمليه لو الحاجة مثلا مش محتاجة غسيل قوي، عايزة تشطفيها وتسيبيها بعد كده تكملي الغسالة بتاعتك وبعدين تبتدي تشغليها مثلا على البرنامج 90 دقيقة. فهي حلوة وعملية، يعني هي فيها برامج كتير وفيها اوبشن كتير تقدري تختاري منه. في هنا على الشمال الزرار الباور دوت، ده اللي بنشغل منه وبنطفي منه. والنص حمولة دوت انه لو انا هشغل رف واحد بس من الغسالة، وده تقريبا برضو ما بستعملوش، لان انا لو هشغل غسالة هشغلها كلها يعني، لكن لو حاجات بسيطة بحطها في الحوض، بغسلها في الحوض، فالموضوع ببقى مش مستاهل ان انا يعني اهدر حرام مية وكهرباء وكده. على الناحية اليمين في 3 زراير دول. الزرارين دول او الزرار دوت ممكن اعمل منه الوقت اللي انا عايزة الغسالة تشتغل فيه. هو مديني هنا اوبشن برضو، يعني اشغلها بعد 3 ساعات او 6 ساعات او 9 ساعات، فبرضو انا مش بستعمله يعني. وبعدين هنا الستارت او الزرار ده، ده اللي بختار منه البروجرام اللي انا عايزاه. وبعدين الستارت دي بقى اللي هو ايه، انا خلاص بدوس اوكي على البرنامج عشان تشتغل. فهم دول الزراير اللي موجودة فيها. في كمان اللمبة، في 3 لمط كده تحت الوقت اللي المفروض بظبط فيه الغسالة انها تشتغل، وهو اللوك ده، انه انا بدوس على الاتنين دول. لازم ادوس على الزرارين دول مع بعض علشان اللوك ده يتقفل. ده امان لو في اطفال، بس برضو انا مش بستعمله يعني. وبرضو هندوس عليهم هما الاتنين هيلغوا لازم ندوس في وقت واحد يعني. لازم ادوس على الاتنين مع بعض برضو عشان الغي العلامة دي. بعدين في هنا علامة زي الشمس، دي بتاعت الزيت لما بيخلص، دي بتنور وبتديني مؤشر انه انا لازم اضيف زيت. في كمان
ده مؤشر الملح، بيقول لي انه الملح خلص ولازم اضيفه. دي كل الزراير اللي هي في الغسالة. تعالوا بقى نفتحها مع بعض واوريكم. انا ما فضيتهاش عشان اوريكم هي شايله كميه قد ايه من المواعين. ده الرف الاول، بصوا هي شايله قد ايه حاجات، شايله كميه كبيره، وشايفين الحاجه يعني نظيفه، مش الحاجات كلها نظيفه يعني. شايفين الكوبايات قد ايه حلوه. وحطوا الحاجات دي كانت يعني فيها دهون وفيها حاجات كتير قوي. شايفين الازاز عامل ازاي. فده الرف الاول. الرف التاني شايفين برضو الحلة المحطوطة دي كبيرة مش صغيرة، وواخدة هنا غطيان وصواني ومعالق وحاجات كتير قوي، فهي بتشيل كتير. الغسالة دي 12 فرد، هي فريش مش عاملة غير 12 فرد، مفيش منها الكبير، لكن في الغسالات التانية بتوصل ل15 فرد. احنا عشان فردين فانا مدورتش ان انا اجيب حاجة اكبر من كده، بس برضو ما جبتش الصغيرة لانه انا مواعيني كتير، المواعين بتاعتي كتير. فلو انتي كمان المواعين بتاعتك كتير، لا يعني انصحك ان انتي تجيبي حاجة كبيرة. بعدين كمان بتنفع في فكرة العزومات، يعني بتبقى فعلا يعني بتساعد جدا جدا. فانتي ممكن في عزومة تشغليها على مرتين بس على كل المواعين اللي ممكن تطلع. فطبعا انصحك بانك لو هتشتري تجيبي الكبيرة بالمرة. فضيت الغسالة عشان يبقى الشرح اسهل. هي بتيجي شبكتين كده، واحدة فوق واحدة تحت. الاولى بتبقى للكوبايات والاطباق الصغيرة والكاسات والحاجات اللي هي الخفيفة اللي هي وزنها خفيف. وكمان معاها الستاند البلاستيك ده ممكن تسندي برضو عليه، ممكن تسندي عليه طبق، معلقة طويلة، ممكن كاسات هنا بتدخل في الاماكن دي. ف يعني برضو بيديكي مساحة اكبر. فانا بصراحة مش بستعملها يعني. بعدين في تحت الشبكة دي بيبقى فيه رشاش، هو ده اللي بينظف الجزء اللي من فوق. ولازم نحط الاطباق او الكوبايات اللي نحطها مقلوبة، عشان الحاجة المية تدخل جواها فتبتدي تنضف وتنزل لتحت، فدي مهمة. الشبكة التانية بتبقى فيها اماكن بقى زي المطبقية كده بالظبط، بتبقى فيها سنون كده للاطباق. وبعدين الميزه اللي في الموديل ده من فريش انه مديني اوبشن انه انا لو مش عندي اطباق وعايزه احط حلل بس، بتبقى المساحه قدامي كده فلات، فاقدر احط براحتي. في كمان انك ممكن تعملي جزء زي ما انا عامله كده. انا مخليه الجزء ده للاطباق، ومخليه الجزء ده لو حطيت حله او اتنين. كمان الجزء اللي هنا ده فيه سنين كده كبار، ده تقدري تحطي حاجة طويلة زي صينية او سرفيز او اي حاجة من الحاجات دي، فبرضو ده اوبشن حلو. هنا كمان ممكن ترصي الاطباق الصغيرة، بس دي بقى مش متحركة، الحتة دي مش متحركة ثابتة. بتيجي معاها الشبكة دي، هي كبيرة مش صغيرة، وليها اطوال مختلفة زي ما احنا شايفين كده. مش عارفه باينه ولا لا. على فكره ده قشر ليمون، بحطه في الغساله عشان بيطلع الغسيل ريحته حلوه مع المسحوق. المسحوق كويس وكل حاجه، بس يعني يديله لمعه زياده، يديله ريحه زياده. فدي برضو معلومه اخدتها كده من جروب على الفيسبوك اسمه لو عندك غساله اطباق ادخلي. وانصح برضو ان الناس تدخلوا وتشوفوا، لانه في معلومات مفيدة وبيتكلموا عن كل الماركات وعن العيوب وعنه يعني. فانصحك انك تدخلي تشوفيه.
هي ممكن تتفك، بس الايد بس اللي بتتفك، مش الجزء، لانه في غسالات الاجزاء الجزء ده بيتقسم لاتنين، فهي ما فيهاش الاوبشن ده. هنا ممكن ليها غطا عشان تبعدي كل معلقة والتانية عن بعض، بس هي مش بتاخد يعني عدد كبير وهي مقفولة. فالأحسن ان احنا نفتحها ونحط في كل خانة كده العدد اللي احنا عايزينه. دي اول حاجة. نيجي عند الباب. الباب هنا في الباب المسحوق بتاعه، فهنا ممكن تحطي قرص، وهنا ممكن تحطي المسحوق بتاعه. وهنا دي بتاعت الزيت، فبنفتحها من هنا زي ما انتوا شايفين. هو الزيت عندي ناقص فبزوده معاكم. وهنا حتى الشكل اللي موجود على اللمبه من بره هتقدري تعرفي انه ده الزيت والتاني الملح وكده. ف ده بنحط المسحوق هنا وبنقفل كده. هو بقى بعد ما يسحب الميه بيفتح لوحده. نيجي بقى هنا لجوه. نيجي للجزء اللي جوه دوت. هنلاقي هنا زي تانك كده بغطا. الغطا ده بيتفك، ودي الميه، ده الجزء اللي بنحط فيه الملح. هي اول ما بتيجي طبعا ما بيبقاش فيها الميه دي، احنا بنحط الاول الملح، وبعدين بنحط معاه شويه ميه صغيرين، وبعدين بنقفله. وهي كل فتره بتبقى محتاجة الملح، يعني كل 6 شهور، كل 7 شهور مرة، او حسب استخدامك للغسالة برضو. هو سهل مش صعب. نيجي بقى للجزء اللي تحت دوت. هنا في الرشاش التاني اللي هو للشبكة التانية، بيلف كده. وبعدين في بقى هنا الصرف بتاع الغسالة او الفلتر بتاع الغسالة. هو بيجي 3 اجزاء كده. انا ادي اول جزء، وادي تاني جزء الستانلس ده، وده الجزء اللي هو اللي بيشيل اي شوائب صغيره بقى. انا يعني هو نظيف دلوقتي لان انا كنت منضفاه من قريب. هنا بقى الصرف بتاع الميه. ف برضو يعني نبقى طول الوقت بنبقى مأكدين على النظافه بتاعه الجزء ده. فهي بتتركب بسهوله. بنحط دي، هي ليها عدله طبعا بتتحط جوه، وبعدين بنحط القطعه الاستانلس دي، وبعدين بنحط دي ونضغط عليها كده ونلف. بس خلاص كده هي ثبتت. برجع بقى ده مكان تاني. هي بتيجي كلها من جوه استانلس زي ما انتوا شايفين، كل الجوانب. وبيبقى فيها هنا زي كاوتشة كده بتبقى واخدة كل الجزء اللي تحت ده. وهنا في كمان كاوتشة تانية، دي نهتم برضو بالنظافة بتاعتها عشان ممكن تحوش حاجة. وهي دي كمان ودي كمان الجزء التاني اللي انا بتكلم عنه. كمان بيجي مع الغسالة القمع دوت علشان الملح. لما بنفك كده نحطه كده، وبعدين بنحط فيه الملح بتاعنا، لانه مش المفروض ان الملح يقع في الغسالة، لانه بيعمل بقع صدى كده، فناخد بالنا من الحتة دي قوي. بنحطه وبعدين بنشيله خلاص، ونحط نضيف الملح بتاعنا وبعدين نغطيه بس. دول المنتجات اللي انا بستعملها، وتقريبا هي من احلى المنتجات اللي موجوده في السوق، لانه فينش
كتير فينش ناس كتير اشتكت منه. وهو غالي على الفاضي، يعني انا شايفه ان هو غالي على الفاضي. فده منتج هو مش مصري، هو تقريبا تركي او حاجه كده، يعني مش فاكره قوي هو بس هو مش مصري، واسعاره كويسه. والنتائج بتاعته بصراحه ممتازه ممتازه، يعني كتير قوي نصحوا بيه وناس كتير جدا بتشكر فيه. فده الزيت هو بيجي نص كيلو، نص كيلو اهو. دي بقى بتقعد معاكي كتير جدا برضو، لان انتي مش بتاخد مش يعني الغسالة مش بتاخد منها كتير، فبتقعد برضو حوالي كتير، يعني مش عارفة بصراحة 8 شهور او اكتر من كده. هي والملح، يعني الملح ده كمان، ده الملح اللي بنحطه في التانك اللي انا وريته لكم، اللي هو الجزء اللي تحت ده. فده بيجي كيلو، كيلو ونص اهو، بيجي كيلو ونص. وهي لما بتحتاج ما بتاخدش برضو العلبة كلها، يعني اول ما بتنقص تقريبا بتحطي نصها او ربعها حسب الغسالة ما بتطلب يعني. فهو بيجي زي حبيبات خشنة كده قوي، زي الملح الطعام اللي هو البحري، بس لا مش هو ده، يعني هو بيجي اكبر اكبر وشكله مختلف عن طبعا الملح بتاع الاكل بتاعنا. ده بقى المسحوق، ده المسحوق، ممكن اوريكي شكله. هو بيجي بودر كده، بناخد منه شوية، يعني ممكن معلقة اكل، غطا صغير من دوت. وبتقعد برضو كتير جدا، يعني انا بتقعد معايا، انا بغسل كل يوم تقريبا، يعني قليل قوي لما ما بستخدمهاش. فبرضو بيقعد معايا مثلا 3 شهور. فهي من جهة موفرة في المسحوق، هي موفرة طبعا، يعني دي ميزة من المميزات اللي ناس كتير مش بتتكلم عنها. وبعدين بيقولوا اسعار غالية واسعار غالية، دوروا على منتجات محترمة، هتلاقوا في السوق يعني غير فينش وبايو كلينا والحاجات دي. انا بصراحة مش بنصح بيها، لان انا شفت برضو تجارب كتير من ناس بتشتكي منها، وهي كمان بتأثر على الغسالة. فانا بالنسبة لي المنتج ده مميز، وبصراحة من ساعة لما استعملته ما غيرتوش ومش بفكر اغيره. ف اما بقى بالنسبة لمميزات وعيوب الغسالة، فانا مش شايفة ان ليها اي عيوب. بالعكس، هي بتوفر في الوقت والمجهود، وبتوفر عليكي طاقة كبيرة، وبتساعدك لو في حاجة تانية انتي بتعمليها، فانا انصح بيها جدا. اما بقى عن شركة فريش، او ليه انا اخترت فريش، فانا دورت على خدمة ما بعد البيع. المنتج متوفر، والخدمة موجودة وكويسة ومحترمة، وقطع الغيار كمان سعرها كويس، وده اللي خلاني اختار ما بين الماركات الكتيرة اللي موجودة في السوق. يا رب اكون افدتكم. اشوفكم في فيديو جديد. باي باي.